أهلا بالشهر الحرام وعاشوره. رسالة أوجهها إليكم عن الشهر الحرام. إخوة الأعزاء، يظلنا شهر عظيم هو شهر الله المحرم، شرفه الله تعالى بأن أضافه إلى نفسه، فبادروا بالأعمال الصالحة فيه، لا سيما الصيام. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله الذي تدعونه المحرم، فشهر الحرام مبارك ميمون، والصوم فيه مسنون، فأكثروا فيه من الصوم، فإن ضعفتم عن ذلك فلا يفوتنكم صيام يوم عاشوراء يوم العاشر منه، فإن فضيلته عظيمة وحرمته قديمة، فهذا يوم أعز الله فيه أولياءه وأذل أعداءه حيث أغرقهم في الماء، فنصوم اليوم العاشر من هذا الشهر واليوم التاسع أيضا إن استطعنا، كما هم نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. تقبل الله منا ومنكم.